الساعة ب8 والباب بعد ما فاتحينه. مين العالم تروح قاتله ورا الصبات قاعدة. كل المناطق انفتحت الا سوقنا ما انفتح. وين نطوجهنا؟ وين نروح؟ وين نجي؟ المن ناشد يا الناشده. تعال فتحوا البيبان، سووا لنا شارة، لو بس تاخذون فلوس من ورا البيبان. البيبان حاطين لها كل واحد اثنين لجنود، جنديين، ولا جندي بالباب. ايش وقت ما يعجبهم يفتحون الباب يفتحون الباب. ما يصير هيك. شنو سجناء حابسينه؟ الله يقبل تبوقون باسم السوق. كافي كل المناطق شالوها الا سوقنا ما شالوا صباته. شو وقت يشيلون الصبات مال السوق؟ خلي يشوفون سوق الساعة 8 ما فاتحينه. وين تروح العالم؟ تطلب من فوق الصبة؟